السلام عليكم نرحب بكم في لاشين تاعي في كوزينتي. j'espère que vous allez bien, j'espère راكم ملاح. اليوم جبت لكم une recette اللي تمشي vraiment مع هاد السخانه اللي رانا فيها. ce sont des glaces يعني مثلجات باذواق بخمسه اذواق مختلفه، يعني بمكونين فقط. يعني عندنا دو ingrédients de base اللي رايحين نخدموا بهم. après كل واحدة تخير لاغوم اللي حباتو، يعني الذوق اللي حباتو باش تعملو. تبعوني باش تكتشفوا هاد الكلاس كيفاش خدمتهم. alors باش نبداو pour commencer لازم نقول لكم بلي لي دو ingrédients هذوك دو باز اللي هضرت لكم عليهم هما سي لا كريم شانتيي، لا كريم فويتي. تقدروا تستعملوا لا كريم فويتي يعني لا كريم شانتيي هذيك اللي نطلعوها، لا كريم فريش هذيك اللي نطلعوها اون شانتيي، ولا تستعملوا لا كريم لا بودر دو شانتيي اللي تجي ان بو سكري. انا هذا واش كان عندي في الدار دونك جي با ايزيتي درت هاديه. تقدروا تستعملوا لي دو مي انا مي دو بريفيرونس تشرو لا كريم لا بلوتو لا كريم فريش باش ما يجيكمش بزاف حلو. مي بون عندنا غلوريا، هاد لا بواط كاع تعرفوها كاع تعرفوها بلوس لا بودر دو شانتيي. دوكا بور لي زانغريديون هاد لا بواط هاديه واش يمشي معاها؟ يمشي معاها زوج كيسان تاع لا بودر دو شانتيي، طلعوهم بزوج كيسان حليب ولا بزوج كيسان ما، تو سامبلومون كيما راني ندير. طلعت لا بودر دو شانتيي تاعي اون شانتيي بيان سور بالحليب، ولا تقدروا تستعملوا الماء الا ما حبيتوهاش ثقيله بزاف. ابخي خلطت لها الغلوريا هذاك. بون بور لي زانغريديون راح تلقاو في صندوق الوصف، يعني في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو تلقاو المقادير المضبوطه. فوالا كيما كنتو فوق قدام لا شانتي تاعي اللي راهي تطلع. جبت هادوما كاع سي دي غارديتور. ابري جو في فوز اكسبليكي كيفاش نديروهم. فوالا راني نطلع فيها، راهي طلعت. باش تعرفوا بلي طلعت لازم تكون هكذا فيرم، ما تبوجيش ما تطيحش. regardez فوالا. ابخي نجي واش ندير؟ نزيد لها هذاك لو لي كونسونطري. فوالا تقدروا تخدموا في الدار كوم تقدروا تشروه لو لي كونسونطري هذاك. اي نورمالمون فيها 375 هكذا 375 مليلتر. فوالا دونك قريب 400. يجيكم واحد الكاس وربع. فوالا راني خلطتهم. انا تخلطوهم ماشي تضربوهم، تخلطوهم برك باش يولوا كيفاش يقولوا باش يمتزجوا مليح، كي سوا اوموجين يدخلوا لي دو انغريديون في بعضهم. ابري نبداو لا رياليزاسيون تاع الشباح ولي زاغوم. تبعوني. بون بور لي زاغوم على بالكم باللي يا با بلو ما كاش حاجه مليحه
خير من الحاجه ناتوريل يعني pas plus meilleur que les arômes naturels mais comme انايا ما كانوش عندي bien sûr ما قدرتش نخرج نشري استعملت اللي كان عندي في الدار voyez استعملت اللي كان عندي وكاين ميم دي فروي ما نقدروش نلقاوهم باغ اكزومبل لا فاني عندي في الدار دونك استعملتها عندي كان عندي الكاسيس سي دي زاروم اللي شريتهم ميم يتباعوا اروم ils sont sucrés en même temps عندهم le goût voilà و لو شوكولا كان عندي كيما هنايا كيما راكم تشوفوا لو غو الاول يعني لاغوم الاول اللي درتو هو سي لو كاكاو تقدروا تستعملوا سي نوتيلا تخرج لكم تري بيان هاي لك خلطتها تو سامبلومون درتها في لي غوبلي يعني استعملت هاد لي غوبلي تاع بنتي ils sont très très pratiques franchement تقدروا مام تاكلوهم ديريكتومون في هاد لي غوبلي ما با بوزوان تعمروهم في لي كوب سينو تخدموا عفسه كبيره وديروا لي كوب تعمروا بالوسمو ديروا لي كوب تاعكم عندكم دياف فوالا سي بور لا ميزون كو جي في كو اللي درت هادو ما درتهم لداري دوزيام غو هاوليك سي لو كاسيس سي ان اروم تاعنا شريتو and must make me والله ما على بالي نقولوا لو كاسيس بالعربيه تري بيان خلاص نحيدك نحيدك نكتب لكم من التحت اوكي زينتها بشويه فيرميسيل هاديه باغ كونطخ سي نورمالمون هادي سي لابريكو كيما لابريكو تقدروا شو لابريكو وترحوه وتزيدوا له شويه لاغوم باش يعطيكم هذاك لو غو لو بون غو بيسك رانا في وقت لابريكو مي سينون الا ما عندكمش بوفي فو كونتونتي دو سا تقدروا ديروا سيترون تقدروا ديروا اوريو تعرفوا لو غاتو اوريو هذاك ترحوه كامل وديروه لداخل يعني vous avez le choix اني درت ميم الفيرميسيل هذاك درتو لداخل هادو درتهم على كل حال سي بور لي زونفون تاعنا ils sont les enfants ياتيريوهم هاد لي كولور فوالا بون ما صورت لكمش كاع واش درت مي سي لو ميم برينسيپ انا درت لو غو تيراميسو درت لو غو vanille tout simplement يعني vous avez le choix de faire ce que vous voulez je vous ai donné juste مديت لكم juste des exemples كيفاش تخدموهم يعني طريقه سهله نتوما واش تحبوا واش تفضلوا فوالا tout simplement هايليك regardez هنا درت الكاسيس درت دو غوبلي تاع الشوكولا هاوليك درت زوج تاع لابريكو راني زينتهم بلابريكو من الفوق درت وحده فاني ودرت وحده تيراميسو زينتها بدي غاتو من الفوق دي غاتو كانوا عندي دي غاتو او بور هكا دي بسكوي او بور درتهم من الفوق تقدروا تديروا اوسي لا فريز ترحوها هكا اون بيوري وتخلطوها مع هذاك لا كريم مع هذيك لا غلاس وديروا لا روم فريز يعني عندكم لو شوا vous avez le choix d'accord bien sûr كي تكملوهم ديروهم ديريكتومون في الكونجيلاتور après de préférence à une nuit complète ولا ما قدرتوش après 6 heures تقدروا تجبدوهم وتاكلوهم تشوفوا لا تيكستور تاعهم تكون بزاف طريه ما كانش هذاك لي كريستو تاع لا غلاس لداخل اللي يوجعوا في السنان فرانشمون تري كيفاش يقول تري دوس تري جو سي با كومون دير يعني بزاف طريه تو سامبلومون هاي لي هذيك تاع ماشي تاع كابوتشينو تاع تيراميسو اللي درتها نوري لكم هنا بالوحده هذه تاع لا فاني وانا واش نقول لكم دوكا لا فان نقول لكم جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو تاعي عجبتكم لا روسيت تاعي سيوها فرحوا بها ولادكم قولوها كوم ديسير مع السخانه هذه تبردوا شويه روحتكم ولا عجبتكم لا فيديو بيان سور vous la partagez ديروا لي جيم celui qui n'est pas اللي ما راهوش ابوني il s'abonne يشترك في القناه تاعي وي ولا عندكم دي كيسيون vous me posez des questions في لي كومونتير انا نقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله سلام